السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الصف السادس المتوسط. اليوم إن شاء الله هنراجع مع بعض درس أو مجموعة دروس حل المعادلات مع بيانيا وجبريا. طبعا بياني معروف بالرسم، يا جماعة أرسم الحل الجبري، إما يكون بالحذف أو يا شباب أو بالتعويض. تمام، الحذف بيكون بالجمع والطرح والضرب كمان، والتعويض طبعا معروف. أول سؤال بيقول لي استعمل التمثيل المجاور تحديد ما إذا كان النظام متسق أم غير متسق ومستقل أو غير مستقل. يا جماعة الأول يا جماعة يعني إيه متسق أصلا؟ كلمة متسق لوحدها يعني له حل، سواء كان الحل واحد أو اتنين أو أكتر أو عدد لا نهائي. له حل يبقى اسمه متسق. طبعا غير متسق ليس له حل. طب مستقل يعني الحل الموجود وحيد، حل واحد فقط. تمام كده. طب نشوف كده مع بعض. أول واحدة تلاحظ هنا يا جماعة الخط الأزرق والأحمر متوازيان، مستحيل يتقلبوا مع بعض. طبعا الحل اللي هو إيه؟ التقاطع مع بعض. يا جماعة التقاطع مع بعض كم مرة؟ هنا ولا مرة تقاطع. يبقى هنا إيه يا شباب؟ الحل أقول له غير متسق. طالما هو غير متسق بلاش تشوف بقى موضوع مستقل وغير مستقل، ملهاش داعي يعني. يعني هو إذا كان متسق أشوف مستقل ولا غير مستقل. طب هو أصلا غير متسق، خلاص كده بس. طب هنا يا جماعة رقم اتنين اللي بعده، تلاحظ عندك كده الخطين منطبقين على بعض، يعني هو له حل، في حلول موجودة، أقول له متسق. الحل ده يا جماعة متسق، له حلول. طب كم حل منطبقين على بعض؟ يبقى عدد لا نهائي يا جماعة من الحلول. أقول له كده إيه؟ غير مستقل. غير مستقل. ليه غير مستقل؟ مستقل لو حل وحيد. طب هو الحل هنا عدد لا نهائي يا جماعة، انطبقوا على بعض، يعني تقاطعوا من هنا وهنا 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 جميع النقاط. تمام؟ يبقى متسق وغير مستقل. التالتة يا جماعة قلب نقطة واحدة بس، تقاطع عن نقطة واحدة، إذا هو له حل. أقول له متسق. متسق وكمان وحل وحيد قبل مرة واحدة بس، ومستقل. متسق وإيه؟ ومستقل. طيب السؤال التالي، مثل كل نظام مما يأتي بيننا موجود عدد الحلول. يا جماعة هنرسم بس يا شباب، الرسم طبعا مطلوب منك ضروري. أرسم أكتر من طريقة يا جماعة، مش طريقة واحدة، أكتر من طريقة. ممكن مثلا طريقة تحديد الميل والمقطع، طريقة سهلة جدا وجميلة. أو طريقة إن نعمل جدول وأعوض وخلاص. ممكن أعمل مثلا جدول يا جماعة بالنسبة الأولى دي، جدول بسيط. أكون مثلا هنا هو هذا جدول بسيط، أقول له ده س وده ص، أحط أرقام من عند س وأحسب ص. محتاج كام نقطة؟ اتنين بس تكفي، بس أنا جبت تلاتة للتأكيد. طيب يا جماعة لو قلنا مثلا س بتساوي صفر، مثلا ناخد صفر واحد واتنين مثلا يعني. لو س بصفر ده راحت خلاص، يبقى ص بتساوي 10. لو س بواحد يبقى دي يا جماعة سالب تلاتة زائد 10 هتساوي 7. لو س باتنين تبقى دي سالب 6، 10 ناقص 6 ب4. نيجي يا جماعة للتانية، هعمل لها برضه جدول صغير كده مع بعض، س وص. نحط أرقام مثلا عندنا ولتكن للسين، قول مثلا صفر، يبقى س ص بتساوي سالب 2. طيب مثلا يا جماعة واحد، واحد ناقص 2 يبقى سالب 1. لو قلنا مثلا سالب واحد، سالب واحد سالب 2 يبقى سالب 3. أرسم بس أكمل الحاجات دي. الأولى طبعا صفر وعشرة، هنا تقريبا مع حد بس إيه أقل من العشرة. ممكن أكبر شوية محور صاد وأرقمه منظر ده يا جماعة كده أهو عشان تكفي معايا بس. واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة 10 يا جماعة. هي طبعا صفر وعشرة أول واحدة، واحد وسبعة. واحد يا جماعة من س، سبعة من هنا، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة، تقريبا سبعة تبقى هنا بالتقريب. اتنين وأربعة يا جماعة، اتنين أهي وعد فوق أربعة، واحد اتنين تلاتة أربعة، زي كده يا جماعة. أرسم. طبعا الرسم مش هيكون دقيق 100% زي ما أنت ترسمها أنت عندك بالمسطرة، أنا هحاول أرسمها بقدر الإمكان تكون قريبة للصح، زي كده يا جماعة تقريبا كده. طب نرسم التاني. لاحظوا صفر وسالب 2 يا جماعة، صفر
سالب 2 صفر من س، سالب 2 من ص هنا كده، 1 وسالب 1، 1 من س سالب 1 من ص. كده أقدر أرسم عادي أوصلهم ببعض، ولكن للتأكيد هرسم كمان واحدة. سالب 1 يا جماعة، قلنا هنا إيه معلش، سالب 1 وسالب 3، سالب 1 هنا وسالب 3 من تحت، 1 2 3 كده يا جماعة. لاحظ كله في على خط مستقيم واحد، إذا أنا الحل إيه؟ حل صح. أرسم يا شباب بالمنظر ده كده، هيكون بالتقريب برضو كده يا شباب، يعني الحل تقريبي. طيب يا جماعة الحل فين بالتقريب كده؟ لاحظ كده 1 2 3 وحاجة، أو 3 كان غلطان بس في حاجة بسيطة جدا. طب نحلها مع بعض كده جبريا، يلا. الحل جبري يا جماعة. طبعا لما قال لي صاد بتساوي صاد بتساوي، أحسن شيء أساويهم ببعض، أساوي دي بدي. أقول له كده السين ناقص 2 هتساوي سالب 3 س زائد 10. أجمع س في طرف أرقام في طرف، هدي هنا يبقى سالب 2 يا جماعة، تيجي هنا تيجي هنا بالموجب طبعا، س و3 س كمان يبقى 4 س، 4 س، وأدي سالب 2 هناك بالموجب هنا 12. اقسم يا جماعة على 4 وعلى 4 على 4 وعلى 4، يبقى س هتساوي كام؟ 3. جبنا س، عوض في أي واحدة أجيب الصاد، عوض هنا أسهل أهي، يبقى صاد هتساوي 3 ناقص 2 يعني بتساوي كام؟ 1. يبقى الحل عندي أقول له أكتب طبعا س الأول يا جماعة 3 و1، 3.1 ده الحل. طبعا قال لي هنا يا جماعة عدد الحلول، لا ما ضربش عدد الحلول، هو عملها حل واحد بس، حل وحيد. طب نشوف اللي بعده. كم عدد حلول الأنظمة يا جماعة؟ ما بيان السبب، كم عدد الحلول؟ نحلهم مع بعض ونشوف. قال لي صاد بتساوي صاد بتساوي، أساويهم ببعض طبعا. طيب يا جماعة لو أنا عملت مثلا حركة هنا، لو قلت مثلا هنا بالطرح مثلا، بالطرح هطرح ده مع ده يا جماعة، مثلا صاد ناقص صاد يبقى صفر، خليك معايا كده، هتساوي سالب 2 س ناقص ناقص أكنها زائد يا جماعة 2 س بصفر برضه. طب 3 ناقص ناقص يا جماعة، ناقص ناقص 3، يعني تبقى هنا زائد 3، يعني هيديني كام؟ هيديني 6. أصبح صفر هيساوي 6. هل ده جمع معقول؟ ينفع صفر يساوي 6؟ طبعا ده مستحيل، مستحيل. يبقى هنا عدد الحلول إيه يا جماعة؟ عدد الحلول صفر، لا يوجد. طبعا دول يا جماعة بيكون خطين إيه؟ متوازية، لو حبيت أرسمهم متوازية، واضح كده؟ ده بيان السبب يا جماعة. طب اللي بعدها هنعمل نفس الكلام برضه، يلا نجمع كده مع بعض. هيبقى صاد وصاد يا جماعة 2 صاد، سالب 2 س وسالب 2 س يروح مع بعض بصفر، هتساوي 6. نقسم يا جماعة على 2 وعلى 2 على 2 على 2، يعني صاد هتساوي 3. عوض كده أي واحدة فيهم يا جماعة بس، يبقى صاد هتساوي كام؟ عندك هنا 3 هتساوي 2 س زائد 3، ودي الطرف تاني يا جماعة بإشارة سالب، هيبقى عندنا صفر، يبقى 2 س بتساوي كام؟ صفر، يبقى س بتساوي صفر. الحل عندي يا شباب صفر و3، يبقى عندي حل وحيد، حل واحد أو وحيد. بين السبب أهو يا جماعة، بين السبب خلاص. طب عندي سؤال لفظي. يرغب من محمود ورائد في شراء ساعة يدوية، إذا كان مع محمود مدخر معاه هنا 14 ريال، ويوفر كل أسبوع 10 ريال، ورائد معاه 26 ريال، يوفر كل أسبوع 7 ريال. بعد كم أسبوع يا جماعة يصبح ما معهما المبلغ نفسه؟ أقدر أحل بنظام حل خطة حل مسألة يا جماعة. إن أنا أرسم مثلا جدول كده، وأقول مع محمود 14 في الأول، وأزود كل مرة 10 يبقى 24 وهكذا. يعني ده حل، طريقة حل. بس هو طبعا في نظام المعادلات طلب منك تعمل معادلة، إزاي أكون معادلة يا جماعة هنا؟ ده حل وصحيح، اللي يحب يعمله يعمله، مش أي مشكلة خالص. بس هوريك الحل التاني المطلوب منك إيه. إزاي يا جماعة أكون معادلة؟ محمود معاه مبلغ ثابت اللي هو 14، يعني أقول له كده ص بتساوي 14. طب كل أسبوع 10 ريال، يعني أقول له زائد 10 في س، بحيث الأسبوع الأول س بواحد يبقى معاه 10،
تجمعها على 14. الأسبوع التاني حط 22 زائد 14 وهكذا يا جماعة. طيب بالنسبة للرائد معاه قد إيه؟ الرائد معاه ثابت 26 ريال أساسي، كل أسبوع يوفر 7 ريال، يبقى أقول له 7 س يا جماعة، 7 س بنفس الفكرة بالظبط. نحلهم مع بعض. صاد بتساوي يا جماعة، صاد بتساوي أسهم ببعض، تساوي ده بده، أقول له يبقى على 10 س زائد 14 هتساوي 7 س زائد كام؟ 26. طالما دي صاد ودي صاد أساويهم ببعض. أجمع س في طرف أرقام في طرف يا جماعة، هات 7 س الطرف التاني بإشارة سالب، أو أقول له كده 10 س ناقص 7 س تساوي 26 ناقص 14. يبقى هنا 3 س بس. 26 يا جماعة ناقص 14، 6 ناقص 4 ب2، 2 ناقص 1 1. اقسم طرفين على 3، كده جبت مين؟ كده جبت السين بتساوي كام يا جماعة؟ س بتساوي 4. يعني بعد 4 أسابيع يصبح ما معهما متساوي. حبيت تجيب بقى كام؟ مطلبش مني المبلغ أصلا كام، مطلبش يا جماعة المبلغ نفسه كام. حبيت أجيب أحسب مبلغ عادي، أحسب وأعوض بس مكان السين ب4. السين هنا ب4 يا جماعة، وشوف هيطلع بكام. طبعا لو قلت مثلا صاد هتساوي أهو المبلغ 14 مثلا زائد 4 في 10 ب40، هيدي المبلغ في الآخر 4 وكام؟ 54. يعني بعد 4 أسابيع يصبح كل من هو معه 54 ريال. السؤال اللي بعده، استعمل يا جماعة التعويض. لما يقول لي يا جماعة التعويض معناها إن أنا هشيل س وأحط قيمتها، أو ص وأحط قيمتها. طب عندك ص بتساوي الكلام ده يا جماعة، يبقى أنا هاجي في المعادلة التانية أشيل الصاد وأحط الكلام ده كله مكانها. ده التعويض يا جماعة. واكتب معادلة تبقى في متغير واحد بس اللي هو س، وأحلها وأجيب بعد كده الصاد. طب إزاي يا جماعة؟ نعوض كده مع بعض في المعادلة التانية. ده رقم 1 أهي، وده رقم 2. أقول له كده بالتعويض من 1 فين؟ في 2. أصبح تاني يا جماعة 3 س زائد 2، قابلني صاد أحط قيمتها، هي صاد أهي يا جماعة 2 س زائد 5. طبعا كله يساوي 17. استعمل التوزيع للضرب، أضرب هنا يا جماعة برضه، يبقى 3 س زائد 2 في 2 ب4 صاد 4 س، 4 س و2 ضرب 5 برضه ب10 يساوي 17. أجمع يا جماعة 9 س زائد 7 4 س ب7 س، ودي 10 الطرف التاني بإشارة سالب، يبقى 17 ناقص 7 يا جماعة 17 ناقص 10 معلش، ناقص 10 هيديني 7. أقسم الطرفين على 7 وأقسم على 7، يبقى س بتساوي كام؟ س بتساوي 1. جبت س، أقدر أجيب الصاد بسهولة جدا. أعوض، أقول كده يا جماعة بالتعويض مثلا، التعويض أحسن واحدة في مين؟ الأفضل في 1. أعوض عليها في 1، يبقى صاد بتساوي 2 س، يعني 2 في 1 يا جماعة، 2 ضرب 1 زائد 5، يعني 2 زائد 5 بتساوي 7. الحل أكتب دايما يا جماعة س الأول، س ثم صاد. س عندك ب1، صاد عندك ب7. استعمل التعويض برضه يا جماعة. التعويض اتفقنا أشوف اللي جايب لي مين في الأول، جاب لي صاد خلاص أهي، أشيل الصاد دي أعوضها هنا مكان صاد دي يا جماعة. تمام كده، أعوض يبقى 2 س مكان الصاد، هشيل الصاد دي وأحط مكانها إيه؟ الكلام ده كله 2 س ناقص 3 ناقص 2 س هتساوي 4. طب 2 س ناقص 2 س يبقى صفر يا جماعة، دول يروح مع بعض. مين بقى لك في الطرف اليمين؟ -3 هتساوي 4. هل يا جماعة ده ممكن؟ طبعا ده مستحيل، غير ممكن. تمام كده، قول هنا يا جماعة لا يوجد إيه؟ حل. لا يوجد حل. معنى كده خطين متوازيين يا شباب، لا يوجد حل. طيب اللي بعده يا شباب، سؤال لفظي برضه إن شاء الله يكون سهل.
إذا كان مجموع قياسية الزاويتين س وص 180، أوقف لحد هنا يا جماعة أكون معادلة. بيقول لي س زائد الصاد بتساوي 180. جميل. قياس الزاوية س يساوي قياس الزاوية ص مضاف إلى 24. أكون معادلة تانية. الزاوية س يا جماعة هي بتساوي قياس الزاوية ص، أدي ص مضاف إليه يعني زائد 24. أوجد س وص يا جماعة. طبعا أحل هنا بالتعويض. إزاي؟ جاب لي س أهو، أشيل السين اللي في الأول يا جماعة، أشيل س دي وأحط قيمتها اللي هي كل ده يا جماعة، القيمة كلها. تمام كده. سمي لي مثلا رقم 1، سمي لي 2، أقول له بالتعويض من 2 فين؟ في 1. س قابلتها يا جماعة، أحط مكانها ص زائد 24. طبعا زائد ص بتساوي 180. ص زائد ص 2 ص. 24 ده الطرف التاني بإشارة سالب، يعني 180 ناقص 24 يبقى 2 ص بس. أدي 10 ناقص 4 ب6. 7 يا جماعة ناقص 2 5، 56 يبقى 156. طيب هقسم الطرفين على كام؟ على 2 وعلى 2. ص هتساوي 156 على 2. 15 على 2 فيها 7 وبقى 1، تبقى دي 16 على 2 فيها 8 يا جماعة. جبت ص، أقدر أجيب بسهولة س، أعوض فين؟ في 1. بقول له هنا س هتساوي خطوة واحدة 180 طرح، لأن مجموعهم كام؟ 180. 180 ناقص 78. 10 ناقص 7 2. 7 ناقص 7 يا جماعة 0، نزل 1. يبقى أقول له في الآخر هنا س بتساوي 102 وص بتساوي 78. تحقق من الحل، اجمعهم يطلع عندك الحل 180. طب السؤال التالي، لما يجيب لي يا جماعة سؤال حل النظام ده، سواء قال لي بقى بالتعويض أو بالحذف في أي حاجة خالص عادي، ممكن أجرب الحلول. الأفضل عندي هنا في الحل أجرب الحلول يكون أفضل. يلا يا شباب جرب مثلا في الأولى دي. طبعا لازم النقطة تحقق المعادلتين هنا وهنا، يعني لو حققت الأولى لازم نتأكد برضه من التانية. نحط كده يا جماعة س ب1 هنا، يبقى ص هتساوي إيه؟ 4 طرح 6 سالب 2، دي موجب 2 متنفعش يا جماعة دي. طب نعوض هنا كده مثلا. يلا س بسالب 2 يا جماعة، 2 هنا سالب 8 ناقص 6 سالب 14. هو قال لي هنا 1، لا تصلح برضه. نجرب يا جماعة التانية. نحط س ب1 يبقى 4 ضرب 1 ب4 ناقص 6 يديني سالب 2. فعلا يا جماعة سالب 2 أهي، فعلا سالب 2. كده الحل خلص؟ اختارها؟ لأ، لازم أعوض فين برضه؟ أعوض في التانية برضه يا جماعة، هنا وأتأكد إن الحل صح. نحط س ب1، 5 في 1 ب5، وصاد بسالب 2 يا جماعة ضرب 3 يدينا سالب 6 هيدينا سالب 1. هنا يا جماعة سالب 1 صح، يبقى هي فعلا الحل ج. يبقى في حالة يا جماعة السؤال الاختياري أقدر أحل المعادلة عادي. حبيت تستعمل التعويض التجريب، أجرب التجريب عادي، مش مشكلة خالص، ده صح وده صح. قول يا جماعة استعمل الحذف بالجمع حل المعادلة. طبعا سؤال بيساعدك على الحل، صريح جدا أهو. هعمل بس خط كده يا جماعة وأقول له إيه؟ أقول له بالجمع بس. اجمع كل الحدود مع بعضها. 8 س وسالب 8 س راح مع بعض بصفر خلاص. طب 5 ص زائد 2 ص هيبقى 7 ص. أجمع يا جماعة 38 زائد 4 ب2 وكام؟ و40. أقسم الطرفين على 7 عشان أخلص من السبعة خالص. يبقى ص بس بتساوي 6. جبت ص. أجيب س يا جماعة إزاي؟ عوض في أي واحدة فيهم، دي أو دي عادي براحتك. أقول له 8 س زائد الصاد قلت ب6 في 5 ب30 هيساوي 38. أودي يا جماعة هنا بالسالب، يبقى 8 س بس 38 ناقص 30 ب8. اقسم على 8 واقسم على 8 يبقى ص بتساوي كام؟ 1. يبقى الحل اكتب س يا جماعة دايما س الأول. س طلعت عندك دي كانت س ولا ص؟ دي كانت س، معلش بس كانت س. س ب1 وص طالعة ب6.
السؤال التالي مرة يفضل أستعمل الجمع. تلاحظ عندك لو جمعت 3 س زائد 3 س ب6 س، 6 س. طب 4 ص ناقص 4 ص، طبعا هي جمع أصلا جمع 4 زائد سالب 4 بصفر. اجمع 22 زائد 4 يبقى 2 زائد 4 6، 2 زائد 1 3. اقسم على 6 واقسم على 6، س هتساوي 6. أعوض في أي واحدة عشان أجيب مين؟ علشان أجيب الصاد. يبقى أقول له يا جماعة 3 س ضرب 6 ب18 زائد 4 ص بتساوي 22. دي تروح الطرف التاني بإشارة سالب، يعني 4 ص بس. 22 طرح 18 4. اقسم يا جماعة على 4 وعلى 4، الصاد هتساوي كام؟ 1. يبقى الحل أكتب س الأول، س ب6 ص بتساوي 1. السؤال التالي سؤال لفظ يا شباب. بيقول لي أقام مسفر ومحمود حفل بمناسبة نجاحهم. طيب، فإذا كان عدد الأصدقاء الذين دعاهم مسفر يقل عن الذين دعاهم محمود ب5، مجموع الأصدقاء كلهم كام يا جماعة؟ 47. أكون هنا معادلات واحدة مع بعضها. إزاي؟ المجموع كله مثلا نفترض إن اللي دعاهم مسفر س واللي دعاهم محمود ص، مجموعهم كله 47. قال لي يا جماعة معلومة تانية، إن واحد فيهم أقل من التاني ب5. براحتك عادي، ممكن تقوله كده إيه؟ إن س بتساوي ص ناقص 5، مش مشكلة، صح برضه يا جماعة. كده معلقتين أهم، حلهم مع بعض. أقدر أحل بالتعويض، أشيل كل س تقابلني اللي هي دي كده، أحط مكانها ص ناقص 5. أقول يا جماعة كده بالتعويض، وأقول هنا إيه؟ ص ناقص 5 اللي هي الس يعني زائد ص ب47. تمام؟ ص زائد ص 2 ص يا جماعة، ودي 5 هناك بالشارة إيه؟ موجب. 47 زائد 5 52. اقسم الطرفين على 2 وعلى 2، دي راحت مع بعضها، يبقى ص بس بتساوي 6 وإيه؟ واحد نص 52 26. جبت الصاد يا جماعة، أقدر أجيب السين. إزاي؟ قال لي مجموعهم 47 صح؟ بقول له س بتساوي 47 طرح 26 هتساوي أدا 1 4 ناقص 2 مع 2. يبقى الحل فعلا 21 26، الفرق بينهم فعلا 5. صح كده يا شباب؟ يبقى الحل عندك في الآخر 21 و26. حل نظام معادلات بالطرح يا شباب. طبعا يا جماعة الطرح هو نفسه الجمع، مش أي فرق. يعني معنى واحد 9 س 5 س يا جماعة، هنا 2 ص 2 ص. أفضل إيه؟ لو قلنا بالطرح، قلنا كده بالطرح يا جماعة، هو بالطرح دي تروح مع دي. 9 س ناقص 5 س يبقى 4 س بس. 22 يا جماعة ناقص 6 هيديني 16. اقسم الطرفين على 4 وعلى 4، يعني ص هتساوي كام؟ 4. جبت ص، أقدر أجيب السين، أقعد في أي واحدة فيهم. يبقى 9 مثلا، أقول التانية أحسن. 5 س زائد 2 ص يا جماعة، 2 في 8 في 4 ب8 بتساوي 6. يعني 5 س بس، وادي بإشارة سالب الطرف التاني. 6 ناقص 8 سالب 2. تمام؟ اقسم على 5 وعلى 5 يا جماعة، يبقى عندك س هتساوي على 5 على 5، س بتساوي سالب 5 على 2. الحل عندك سالب 5 على 2 وصاد ب4. دايما أكتب س الأول. تمام كده؟
طيب يقول لي يا جماعة استعمل الحذف لحل نظام المعادلتين. طبعا يا جماعة هنا أقدر أعمل إيه؟ الطرح. ليه طرح؟ تلاحظ عندك 2 ص و2 ص، اطرحهم من بعض بس، هطرح طبعا المعادلة كلها من بعضها. هكتب كده يا جماعة أقول له إيه؟ أقول له بالطرح بس، بالطرح. اطرح دي من دي يا جماعة. طبعا 9 س ناقص 5 س هيديني 4 س. 2 ص ناقص 2 ص راحوا مع بعض. طب 22 يا جماعة ناقص 6 يعطيني كام؟ 16. اقسم الطرفين على 4 وعلى 4. س بس هتساوي 4. جبت س، عوض في أي واحدة فيهم جنب الحل، ممكن في 1 أو 2 على براحتك، في الأولى أو في التانية مش أي مشكلة. مثلا يا جماعة في الأولى حط س ب4، 4 ضرب 9 ب36، أقول له يا جماعة 36 زائد 2 ص بتساوي 22. بتروح بالسالب الطرف التاني، يبقى 2 ص بس تساوي 22 ناقص 36. يعني 2 ص بتساوي كام يا شباب؟ طبعا هيطلع بالسالب يا جماعة، الكبير سالب 6 طرح 2 4، 3 طرح 2 برضه ب1. هقسم على 2 وهقسم على 2 عشان تبقى صد حالها، نروح مع بعض. سالب ايه؟ 7. يبقى الحل يا جماعة عندي أكتب س الأول 4 وسالب 7. السؤال التالي، 5 س زائد 8 ص، وتحت يا جماعة 3 س زائد 8 ص يا جماعة، أعرف أقول له برضه بالطرح. ليه بالطرح؟ عشان 8 ص ناقص 8 ص نروح مع بعض، أطرح روحوا سوا يا جماعة. أصبح هنا إيه؟ 5 س ناقص 3 س ب2 س. 13 ناقص 11 2. اقسم على 2 اقسم على 2، س هتساوي 1. أعوض براحتك في 1 أو 2 عادي. 5 يا جماعة ضرب 1 ب5 زائد 8 ص بتساوي 13. اطرح 5 من الطرفين، يبقى 8 ص بس بتساوي 13 ناقص 5 ب8. نقسم يا جماعة 8 على 8 صار تساوي 1. يبقى الحل عندك 1 و1. اللي بعده يا جماعة سؤال اختياري، أقدر أحله برضه بالتجريب أو إن أنا أحلهم مع بعض براحتك. لكن السؤال تلاحظ عندك هنا المسائل فيها إيه؟ 7 فاء و7 فاء يا جماعة، يبقى سهل جدا أحلها بالطرح من نفسي كده وخلاص. ممكن أجرب حلول أو أحلها كده، أقول له بالطرح. 7 فاء ناقص 7 فاء راح مع بعض. طب 3 ج يا جماعة ناقص 2 ج لكنها زائد 2 ج، يبقى 5 ج هتساوي سالب 6 ناقص يعني زائد، لكنها سالب 6 زائد 31 يا جماعة. طبعا أطرح 1 ناقص 6 ب25. أما أقسم على 5 وعلى 5 يبقى الج بتساوي 5. يبقى الحل عندي إما ألف وإما باء. عوض في واحدة فيهم كده يا جماعة، بيجيب ب5 يبقى 7 فاء زائد 3 في 5 ب15 بسالب 6. تروح بالسالب يا جماعة هناك، 7 فاء بس. 15 زائد سالب 6، تروح بالسالب يا جماعة يبقى سالب 1 و20. اقسم على 7 وعلى 7، الفاء بتساوي سالب 3. يبقى الحل عندك سالب 3 و5 الأولى. بيقول يا جماعة استعمل التمثيل البياني أدناه، حدد خصائص كل نظام ما يأتي من حيث كونه إيه يا جماعة، متسق أو غير متسق. أفكرك تاني، كلمة متسق يا جماعة يعني له حل، يعني في له حلول سواء كان حل واحد أو أكتر. طب غير كلمة مستقل يعني الحل ده وحيد، لو وحيد يبقى مستقل، أكتر من حل يبقى غير مستقل يا جماعة. طب مثلا قال لي هنا إيه؟ المعادلة الأولى ص بتساوي سالب 2 س زائد 3 يا جماعة، والتانية ص بتساوي 2 س ناقص 1. طبعا هو هنا كاتبها يا جماعة، كاتب لك في كل خط مستقيم المعادلة أهي كاتبها لك. افرض هو مش كاتبها لك، أعمل إيه؟ أعرفها إزاي؟ أعرف إزاي إن المعادلة مثلا قد الحج الأحمر مثلا أو الأزرق، أعرف إزاي؟ من خلال مقطع واي. هنا مثلا دي يا جماعة مقطع واي ب3، هنا 3 فين؟ أهي الأخضر مقطعه 3 يا جماعة. اللي مقطعه -1 اللي هو عندك مين؟ الأحمر -1. الأزرق مقطعه -3 تحت. واضح كده يا شباب؟ يبقى قال لي هنا مثلا المقطع 3 يا جماعة هو الأول اللي هو الأخضر مع -1 اللي هو مين؟ الأحمر.
اتقابلوا نقطة واحدة بس، إذا في حل. اتقابلوا هنا يا جماعة، إذا في حل صح، بقول له نظامه متسق. كمان له حل واحد بس، اتقابلوا مع بعض مرة واحدة بس، يبقى متسق وإيه ومستقل. طب التاني يا جماعة اللي هو مقطعه -3، اللي هو عندك مين؟ الأزرق ده يا جماعة، الأزرق ومقطعه 3 يا جماعة، والمقطع 3 فين أهو، اللي هو الأخضر. هل ممكن يقطعوا مع بعض في تقابل بينهم؟ مستحيل، متوازيان، ده يوازي ده. يبقى الحل أصلا يا جماعة أقول له إيه؟ غير متسق. غير متسق كمان، وبالتالي ما أقولش مستقل أو غير مستقل، هو غير متسق بس تكفي في الحالة دي. تمام كده، أو ليس له إيه؟ ليس له حل حقيقي. مثل كل المميزات يا جماعة ده هو بيانيا، موجود عدد الحلول. هنحاول نرسمهم مع بعض. الرسم أقدر أجي أرسم من نظام الميل والمقطع، أو تعمل جداول براحتك، ده صح وده صح. طب أنا هرسم واحدة كده وواحدة كده يا جماعة، هرسم واحدة بالجداول وواحدة إيه عشان نتعلم مع بعض يعني بالمرة. مثلا الأولى ارسمها لي بالميل والمقطع. فين المقطع؟ واي -6. تحت يا جماعة انزل تحت على -6 واحد أهو، -6 هتلاقي هنا كده -6. يبقى ده المقطع يا جماعة، النقطة دي معانا. الميل ب2/1. أعد يا جماعة من صاد 2 ومن س 1. عد أدا 1 2. طب هروح يمين الواحد ولا يسار؟ الميل موجب ولا سالب؟ لو رحت يمين كده يا جماعة الخط طلع كده، الميل كده موجب. لو رحت يسار الخط طلع كده يبقى سالب، صح؟ طبعا الميل عندي موجب، هطلع فوق، يبقى إذا هي اللي يشبه. أوصلهم ببعض، أوصل خط مستقيم طبعا يا جماعة إيه كده، الخط أكمله يعني على قدر استطاعتي. طب التانية ممكن أعملها بالميل مقطع برضو، ممكن أعملها لو حبيت تعمل لها جدول صغير كده جنبها، وتقول مثلا هنا السين وهنا الصاد. حط السين براحتك برقم مثلا تكن 0 مثلا، -2 2 كده يعني مثلا. يبقى 0 زائد 4 ب4، -2 زائد 4 ب2، 2 زائد 4 ب6. عوض يا جماعة على كده، 0 من س 4 من صاد. عد هنا 1 2 3 4 هنا كده. بس اللون طيب، -2 يا جماعة و2، -2 من س أهي، و2 موجب هنا كده يا جماعة. كده أقدر أرسم، ولكني هضطر أرسم تاني للتأكيد، بس للتأكيد. 2 يا جماعة و6، 2 من هنا أهي، من س صاد 6، هطلع فوق لحد 6 أهي. تلاحظ كده على نفس الخط. إذا هما إيه يا شباب؟ حل كده تمام. نرسم. طبعا يا جماعة هو الأمانة إن هي كده، تلاحظ لما أرسم ده وأرسم ده هيتقابلوا، بس طبعا السبورة مش مكفية معايا، ولكن هم إيه في الآخر منطقة بالدقيق، صح؟ كونها بالدقيق كده، إذا هم هيجوا في وقت ويتقابلوا يا شباب. هو قال لي هنا أوجد عدد الحلول، طبعا اتقابلوا في نقطة واحدة بس، يبقى الحل يا جماعة عندي حل وحيد. طب هنا اضطر أحله حل إيه جبري، حله جبري يا شباب. صاد بتساوي صاد بتساوي، أساويهم ببعض، يبقى الاتنين س ناقص 6 هتساوي س زائد كام؟ 4. جمع س في طرف يا جماعة وصاد في طرف، يعني 2 س ناقص س هتساوي 4 زائد 6. يبقى هنا س واحدة بتساوي كام؟ 10. 10 طبعا بعيد، عشان كده جت لك الحل بعيد. نجيب الصاد يا جماعة منها، أقعد في أي واحدة فيهم. صاد هتساوي 10 زائد 4 ب14. فالحل عند نقطة 10 ب14 يا جماعة، ده 14 ناقص 24. تمام كده. طب السؤال اللي بعده، هو قال لي هنا عدد الحلول. طبعا حل إيه؟ عدد الحلول يا جماعة 1. عدد الحلول حل نظام المعادلات هنا مستعملا التعويض. هو قال لي هنا صراحة التعويض، يبقى لازم استعمل يا جماعة التعويض. تمام. أعوض إيه بإيه؟ طبعا دي صاد بتساوي، هاخد كل ده مكان صاد دي يا جماعة، أحطهم مكان صاد دي. عوض، هقوله هنا يبقى الاتنين س زي ما هي، زائد صاد قبل 2 أحط مكانها س زائد كام؟ 4. كل ده بيساوي 16. 2 س زائد س يبقى يا جماعة 3 س بس،
أما أودي هناك كنت بإشارة سالب الأربعة، 12 ناقص 4 بتساوي 12. اقسم على 3 واقسم على 3 يبقى ص س بس بتساوي 4. عوض في التانية مثلا أو في الأولى، في دي أحسن ولا أحسن، يبقى ص بتساوي 4 زائد 4 بتساوي كام؟ 8. الحل عندك 4 و8. السؤال التالي بيقول لي حل النظام التالي مستعملا طريقة الحذف. طيب نقسم كده بس عشان إيه كل واحد ياخد حقه. يلا يا جماعة، تلاحظ عندك كده هنا فيه صاد وسالب صاد، يعني ممكن أقول له إيه؟ أقول له بالجمع. اجمع كده يا شباب، س زائد س 3 2 س. طب صاد ناقص صاد كمان يا جماعة، طبعا بجمع صاد زائد سالب صاد يعني بصفر، راح مع بعض هتساوي 9 زائد سالب 3 يا جماعة بسالب كام؟ بستة. 6. 9 ناقص 3 بستة. اقسم على 2 وعلى 2 يعني السين هتساوي كام؟ 3. عوض في أي واحدة فيهم، مثلا في الأولى تبقى 3 زائد صاد ب9. هات الطرف التاني، صاد هتساوي كام يا جماعة؟ 9 ناقص 3 بتساوي 6. يبقى الحل عندك تقول له الحل س الأول 3 و6. نيجي هنا يا شباب، س 3 س 3 صاد 4 صاد. أعمل إيه يا شباب هنا؟ طبعا دي الحرية عادي، أقدر أضرب المعادلة الأولى مثلا، دي الأولى في سالب 3. أقول يا جماعة دي كلها ضرب سالب كام؟ 3. ليه؟ عشان تصبح دي سالب 3 س. طبعا أضرب المعادلة بالكامل، أصبحت كده يا جماعة عبارة عن سالب 3 س. التانية ضرب سالب 3 يا جماعة برضه بسالب 9 ص. 11 ضرب سالب 3 بسالب 3 وكام؟ و30. واكتب اللي تحتها تاني 3 س زي ما هي، التانية زائد 4 ص بتساوي 10. وأقول له يا جماعة كده إيه؟ بالجمع. اجمع، عايز دي تروح مع بعضها، دي راحت سمعها خلاص، موجب وسالب. طب سالب 9 ص و4 ص ادينا سالب 5 ص. سالب 33 موجب 10 هيطلع بالسالب. 3 ناقص 0 3 يا جماعة زي ما هي، 3 ناقص 1 ب2. تلاتة في 3 ب9. 9 أصلا سالب 33. المقاس مترفعين على سالب 5، يعني الصاد هتساوي كام؟ الصاد هتساوي في الحالة دي 23 على 5. محتاج يا جماعة أجيب السين، أعوض بس مثلا في الأولى والتانية. في الأولى مثلا أقول له السين بتساوي س زائد 3 ضرب 23 على 5 بتساوي 11. اضرب، يبقى س زائد، اضرب كده يا جماعة هنا 3 69 على 5. هذا حلو من تاني. طيب السؤال اللي جنبه يا جماعة برضه هستعمل فيه طريقة الحذف. طبعا مسحت عشان أكمل بس أفضل المكان. يلا لاحظوا يا جماعة هنا س 3 س، هنا 3 ص 4 ص،
يبقى الأفضل أخلص من مين؟ الأفضل أخلص من السين، سهلة. طب والصاد ينفع أخلص منها؟ ينفع. أضرب فوق في 4 وتحت مثلا في -3 بحيث تبقى 12 وسالب 12 ممكن. بس طبعا 3 س يا جماعة 3 س بس أضرب هنا في كام؟ أقوله بالضرب هنا في -3 وبعدها هجمع. الأولى يا جماعة تبقى عاملة إزاي؟ يبقى -3 س ناقص 9 ص ليه ضربت في -3 هتساوي -3 و30 ضرب 11 يعني. أكتب التانية زي ما هي 3 س زائد 4 ص هتساوي كام؟ 10. أقول له يا جماعة بالجمع لما أجمع دي مع دي طبعا نروح مع بعض. -9 ص زائد 4 ص يبقى -5 ص هتساوي أطرح دي من بره أطلع بره بالسالب -3 و20. اقسم طرفين على -5 وعلى -5 يبقى ص هتساوي كام؟ 23 على 5. خليها زي ما هي كده يا جماعة 23 على 5 تمام. عوض في أي واحدة فيهم عشان تجيب السين. عوض مثلا في التانية يا جماعة، مثلا دي التانية يبقى أقول له 3 س 4 ص يا جماعة 4 ضرب الصاد اللي هي 23 على 5 هتساوي 10. 3 س بس زائد 4 في 3 يا جماعة ب12 و4 في 2 8 و1 9 يبقى 4 أصلا في 20 ب80 و4 في 12 صح كده يا جماعة على كام؟ على 5 كده بيساوي 10. تروح الطرف التاني بإشارة سالب يا شباب، يعني دي هتروح هنا بالسالب تبقى كأنها -92 على 5 يعني 3 س بس بتساوي 10 يا جماعة. هنا طبعا مقامها 1 عايز أخليها 5 اضرب في 5 فوق وتحت أصبحت دي 50 على 5 يعني الحل يطلع عندك بالسالب 92 ناقص 50 تمام كده هيجينا -2 وكام؟ و40 على 5 يا شباب. أخلص من دي 3 إزاي؟ اضرب المعادلة كلها في تلت. تخلص من يا جماعة في تلت تمام كده. دي راحت أما أضرب هنا في تلت يبقى كده بضرب كام؟ -42 أقسمها على 15 يبقى الحل عندك عبارة عن -42 على 15 و23 على 5. دي يا جماعة 23 مش 13 23. السؤال اللي بعده استعمل حذف بالضرب يا جماعة طبعا. 6 س هنا 2 س 2 ص تحت -7 ص أخلص من فيهم؟ هل ينفع الاتنين أخليها 7؟ لا طبعا صعب. هخلص من الصاد هضرب فوق في 7 نضرب تحت في 2 لأن هخلص من السين اضرب بس تحت في 3 أو -3 بمعنى أصح. أضرب دي يا جماعة كلها في -3 عشان تبقى -6 وأجمع. أصبحت عاملة زي شباب دي ضرب -6 س سالب في سالب بموجب 7 في 7 ص في 3 ب21 ص هتساوي 3 في 9 ب27 طبعا بسالب يا جماعة سالب 27 3 في 1 ب3 و2 5 57. طبعا دايما دي التانية اجمع مع مين؟ مع الأولى. هجمع دي ودي أقول له كده بالجمع 6 س مع -6 س راحوا مع بعض يبقى -2 ص زائد 21 ص بتساوي 10 ناقص 57. -2 ص يا جماعة 21 يدينا 19 ص. 57 ناقص 10 ب7 و40. اقسم يا جماعة طرفين على 19 يبقى ص بتساوي -47 على 19. جبت ص خلاص. عوض أي واحدة فيهم تجيب السين. يلا هقول هنا 6 س مثلا الأولى 6 س ناقص 2 ص يا جماعة اللي هي -47 على 19 كل ده بتساوي 10.
طيب أضرب المعادلة كلها يا جماعة هنا في 19 ممكن، كلها في 19 ممكن تبقى أخلص من ده خالص. 6 أعملها مثلا 6 في 9 ب54، و6 في 1 يا جماعة ب6، و5 كمان 11، 114 س ناقص اضرب دي في دي، طبعا موجب في سالب سالب بإيه بموجب. 2 في 47 يا جماعة، 2 في 7 ب14، و2 في 4 ب8 1 9، كل ده بتساوي كام؟ ضربت هنا في كام؟ في 19، ضرب 10 ب190، يبقى 114 س هتساوي 190 ناقص 94 يا جماعة. طبعا 10 ناقص 4 ب6، تبقى 8 يا جماعة، استقلب بقى 18 ناقص 9 ب9، يبقى س بس أما أقسم طرفين على 114 ب96 على 100 وكام و14. أخلي أبسط صورة أقسم على 2 وعلى 2، بسطها بس كده على 2 وعلى 2 يا جماعة. 9 على 2 فيها 4 وبقت 1، يبقى 16 على 2 فيها 8. طب 114 على 2 هذا 50 و7 يبقى 7 وإيه و50. تمام كده الحل عندك أهو 48 على 57 و47 على 19. السؤال اللي بعده 5 س، طبعا تحت 2 س، 3 يا جماعة وهنا 5، هنا مش هتفرق أي واحدة فيهم عادي، بس تلاحظ عندك فيه موجب واحدة سالب، موجب وسالب. اضرب المعادلة الأولى كلها في 5 تبقى دي سالب 15، واضرب دي كلها في 3 أصبحت موجب 15 يا جماعة، يروحوا مع بعض. اضرب كده يلا، 5 ضرب كل حاجة يا جماعة يبقى 25 س ناقص 15 ص هتساوي 5 ضرب 36، اضرب التانية كلها في 3 يبقى 6 س زائد 15 ص هتساوي سالب كام؟ 30. وأقول له هنا بالجمع. ليه بالجمع يا جماعة مش بالطرح؟ عشان دي واحدة موجب واحدة سالب يروحوا مع بعض. بالجمع يا شباب، 25 زائد 6 ب31 س دول راحوا مع بعض. 30 زائد سالب 30 يا جماعة بصفر، اقسم الطرفين على 31 يبقى س هتساوي كام؟ صفر، اسم أي حاجة بصفر، س بصفر. عوض يا جماعة كده مثلا في الأولى أو في التانية براحتك، دي بصفر مثلا راحت، يبقى سالب 3 ص بتساوي 6، اقسم الطرفين على سالب 3 يبقى ص بتساوي كام؟ سالب 2. يبقى الحل عندك س بصفر وسالب 2. حل النظام يا جماعة ده هو قال لي هنا طبعا ده سؤال إيه اختياري، بقول هنا حل بالحذف. أنا أقدر أجرب الحلول عادي، أجرب يا جماعة عادي وأقدر أحلها برضه. طيب نجرب كده، سالب 1 مثلا مكان س وسالب 3 مكان ص وأشوف. سالب 1 يا جماعة، سالب 1 زائد سالب 3 هيدينا سالب 4، هنا 2 متنفعش يا جماعة لا تصلح. طب مثلا 1 يا جماعة، 1 زائد 3 ب4 برضه دي 2 متنفعش. طب هنا سالب 1 زائد 3 بتساوي 2، حققت الأولى لازم أطبق برضه في التانية يا جماعة أحققها. أحط مكان السين سالب 1 ضرب سالب 3 بموجب 3، 4 ص 4 ضرب 3 ب12 كده بيساوي كام يا جماعة؟ 15. هنا برضه صح، إذا هي العبارة دي. يبقى أنا أقدر أحل السؤال ده بالتجريب. طيب بقول يا جماعة هنا السؤال حدد أفضل طريقة لحل النظام ثم حله. طب أعمل إيه يا جماعة عندي؟ إذا لقيت لك مثلا بس ص لوحدها بتساوي فقط أو س بتساوي يبقى تعويض. طب غير كده صورة قياسية يا جماعة زي كده مثلا، يبقى هستعمل طريقة إيه؟ الحذف. الحذف إما يكون بالضرب أو بالجمع. طب هنا تلاحظ عندك 7 ص و7 ص، يبقى هطرح تنقص دي، يبقى أفضل طريقة أقول له إيه؟ الحذف بالطرح. اطرح يا جماعة دي من دي، 5 س ناقص 2 س ناقص يا جماعة كمان تبقى زائد 2 س، دينا 7 س.
طبعا طرحت 7 صاد ناقص 7 صاد راحوا مع بعض. 2 ناقص 9 يا جماعة بسالب ايه؟ 7. اقسم على 7 واقسم على 7، يعني السين هتساوي -1. عوض. -1 ضرب 5 يبقى -5 زائد 7 صاد ب2. هدي يا جماعة موجب الطرف التاني، يبقى 7 صاد بس بتساوي 7. اقسم على 7 واقسم على 7، صاد هتساوي 1. يبقى الحل السين طالعة يا جماعة ب1، الصاد طالعة ب1. حدد أفضل طريقة لحل النظام ثم حله يا شباب. تلاحظ عندك برضو سالب صاد موجب صاد، لو جمعت راحوا مع بعض، أفضل طريقة أقول له الحذف بالإيه؟ هنا بالجمع. نجمع يا جماعة س وسبعة س 8 س. سالب صاد وموجب صاد راحوا مع بعض، 9 زائد 7 يساوي 16. اقسم يا جماعة على 8 وعلى 8، س بس بتساوي 2. عوض في الأولى مثلا، يبقى 8 ناقص صاد تساوي 9. هات صاد هنا تبقى موجب، 9 تروح لك بسالب يا جماعة. 8 ناقص ايه؟ 9، يعني صاد بتساوي -1. الحل س الأول 2 و-1. تطوع سعيد للعمل الخيري مدته 50 ساعة، ويخطط يتطوع 3 ساعات في كل أسبوع يا جماعة. أعرف أعمل إيه يا جماعة؟ شكل معادلة قبل ما أعرف السؤال بيتكلم عن إيه، أعرف أعملها طبعا. أعرف أقول له كده صاد بتساوي، هو معاه أساسي عنده 50 ريال ثابت، 50 ساعة ثابتين، بس كل أسبوع اعتبره س مثلا هتطوع 3 ساعات. أقول له كده يا جماعة 3 س، بحيث مثلا الأسبوع الأول حط س ب1، يبقى 3 ساعات زائد 50 ب53، وهكذا يا جماعة. طب نكمل الكلام. أما أسامة فهو متطوع جديد، يعني ما عمل ولا ساعة، يعني مكان 50 هنا حط 0، معملش حاجة خالص. يخطط للتطوع 5 ساعات في كل أسبوع. أعرف أقول له كده صاد بتساوي يا جماعة، طبعا هو 5 ساعات يبقى 5 س. طب عنده حاجة أساسية في الأول أكتبها زائد؟ لأ، عنده 0. طب إيه اللي سؤال يا جماعة؟ اكتب نظام لحل المعادلات أهو كتبناه خلاص، وحلوا الإيجاد بعد كام أسبوع يصبح عدد الساعات اللي تطوع بها كل منهما إيه؟ متساوي. تمام كده يا جماعة؟ طبعا صاد بتساوي صاد بتساوي ساوهم ببعض. هتقول له كده إن 50 أو 5 س الأول عشان الكبيرة هتساوي 50 زائد 3 إيه؟ س. هدي هنا يا جماعة، يعني 5 س ناقص 3 س ب50. جبت بس الطرف التاني، 5 ناقص 3 بيدينا كام؟ 2 س بتساوي 5 وإيه؟ بتساوي 50. أما أقسم يا جماعة على 2 وعلى 2، يعني س هتساوي 50 اسم 2 فيها 25، يعني بعد 25 أسبوع بيحصل إيه يا جماعة؟ بيتقابل. هو قال لي بس حل النظام، لازم أحله أكمل حل. جبت س بس اللي هو عدد الأسابيع، أكمل يا جماعة. حط مكان س في 25 هنا مثلا في المعادلة التانية، يبقى صاد هتساوي كام؟ 5 ضرب 25 يعني ب125. الحل عندي يا جماعة 25 و125، يعني بعد 25 أسبوع يصبح عدد الساعات إيه؟ اكتبها لكم بالتفصيل. بعد 25 أسبوع يصبح عدد الساعات متساوي، اللي هو نفسه 125. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.